أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد من سلسلة شروحات قناة أنام البشرية. بتمنى أكون عند حسن ظنكم، ودايما يا رب أقدم لكم كل مفيد. وقبل ما أبدأ الشرح اليوم أدعوكم لدعم القناة بمشاركاتكم الطيبة على مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة على الجميع. ده موضوع شرح اليوم. عمل فستونة معلقة تفتح متر، بيكون عدد كسراتها 10 كسرات، ودي بعض الموديلات اللي ممكن ندخل فيها فستونة موضوع شرح اليوم. وقبل بداية الشرح بدعوكم لدعم القناة بمشاركاتكم الطيبة على مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة على الجميع. نبدأ الشرح على بركة الله. القماش المستخدم اليوم وبيكون 2 متر في 2 متر. ودلوقتي بنقوم بمسك زاوية من الزوايا الأربع لعمل شكل مثلث كما العادة في عمل أي فستونة على طريقة الورب. وطبعا نراعي استقامة القائم المغلق. ودلوقتي بنقوم بتحديد فتحة الحوض وبتكون 50 سنتي. وبيليها قائم الكسرات وبيكون طوله 145 سنتي. وبنقوم بتزويد القائم المغلق 23 سنتي، بيصبح معانا 168 سنتي. وبتكون المسافة بين نقطة 168 إلى 145 بتساوي 110 سنتي. ودلوقتي بنقوم بتوصيل نقطة 50 سنتي من عند فتحة الحوض إلى نقطة 145 سنتي أسفل الدوران، وده بيكون لإنشاء قائم الكسرات، وبيكون على استقامة واحدة من نقطة 50 إلى نقطة 145 سنتي. وبعد الانتهاء من توصيل العلامات وقص الزيادات بيأتي دور أمر بيحتاج إلى انتباه شديد، لذلك أطلب منكم مزيد من التركيز. دي أسفل نقطة من قائم الكسرات، بنقوم بمد شريط القياس قيمة 20 سنتي تجاه القائم المغلق ونضع علامة. ودلوقتي هنقوم بتوصيلها لأعلى نقطة لقائم الكسرات، وبتكون النتيجة هي إنشاء خط مستقيم من نقطة الصفر لقائم الكسرات بالأعلى ونقطة 20 سنتي اللي قمنا بتحديدها من الأسفل. ودلوقتي بنقوم بقص العلام بداية من نقطة الصفر نزولا إلى أسفل قائم الكسرات. وطبعا نراعي قص قائم واحد فقط كما هو واضح على الشاشة.
ده بيكون القائم اللي خصمنا 20 سنتي منه. ولتحديد كسرات الفستونة بقوم بتسوية القائمين بوضعهم فوق بعض حتى لا نضطر لأخذ علامات لكل قائم على حدة. بيظهر دلوقتي تقسيم قائم الكسرات، وبيكون أول كسرة من عند فتحة الحوض 3 سنتي، باقي الكسرات 15، آخر كسرة من أسفل الدوران 7 سنتي، بيكون المجموع الكلي 145 سنتي. شيء مهم جدا إنك تنتبه لخطوات التجميع. ده القائم اللي قمنا بخصم 20 سنتي منه، بتكون أول كسرة من عند أسفل الدوران اللي هي بتساوي معايا 7 سنتي. وده بيكون الفرق بين كل كسرة وكسرة، بيساوي معايا 2 سنتي ونص. وطبعا بتكون الكسرات متراصة فوق بعضها بدون فتحات تهوية. وطبعا بيكون الفارق بين كل كسرة وكسرة 2 سنتي ونص كما تقدم. ودلوقتي وبعملية حسابية بسيطة أقدر أحدد قيمة قائم الكسرات بعد التجميع. 2 سنتي ونص فارق بين كل كسرة وكسرة، معايا 10 كسرات، يبقى 2 سنتي ونص في 10 بيساوي 25 سنتي، ودي قيمة قائم الكسرات بعد التجميع. وما ننساش ان القائم ده هو اللي هيكون فوق. وده القائم التاني واللي بيكون ساقط عن الفستونة، وهو القائم المعلق. وبنقوم برص كسراته فوق بعض. ودلوقتي هنقوم بتثبيت الكسرات كلها دفعة واحدة على مكنة الخياطة. ده القائم المعلق وبيساوي معايا 7 سنتي ونص. ودلوقتي هنتعرف مع بعض على كيفية تعليق الفستونة وجميع قياساتها بعد التعليق. زي ما قلت في بداية الفيديو ان دي بعض الموديلات اللي ممكن ندخل فيها الفستونة، موضوع شرح اليوم. ده الشكل النهائي للفستونة ودي جميع قياساتها. اكيد اللي وصل معانا للدقيقة دي من زمن الفيديو اكيد عايز يستفيد، عشان كده هسيب لك رابط مهم جدا بخصوص الفستونة ديت وكيفية عمل منديل معاها بالتفصيل الممل، هسيبه لك اسفل الفيديو في صندوق الوصف. اتمنى يا رب اكون وفقت في توصيل المعلومة. ما تنسوش تدعمونا بعمل اعجاب للفيديو وعمل مشاركات للفيديو على جميع مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة على الجميع.
كان معكم سلام قيالة وقناة أنام البشرية، حتى ألقاكم على خير. دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إعجاب، شير، كومنت.